بيض. طماطم. شبت. شبت مش بقدونس. اسف. ملح. ملح مش سكر. بدل ملح. مشروم. صباح الخير يا شلمي. صباح الخير يا فرح. ايه انتوا لسه ما خلصتوش؟ صباح الفل يا مامي. ايه رايك في الريحه؟ تحفه صح. بيت بالبرقوق والصوص حكايه. تسلم ايديك يا شلمي. حلوه. بس يلا اعملوا لكم همه، الولاد صحوا النهارده عندهم امتحان. اربع دقايق ونص ونتقابل على السفره. بكره بقى هعمل لكم بيت بالكاكا. ما تنسيش تزودي في الكاكا.